سلام البنات، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير ومرحبا بكم في فيديو جديده. الا كنتوا اول مره كتشوفوا القناه ما تنساوش تضغطوا على زر الاشتراك وتفعلوا الجرس كومسا يوصلكم الجديد. لا فيديو ديال اليوم عباره عن كويزين تور واللي كان تحت الطلب ديال العديد من البنات، سورتو البنات الجروب ديال ليديز ديكو. لا كويزين عجبتكم حيت فيها واحد اللمسه انثويه، فيها هذاك لو روز وكلكو ديتاي في لو روز اللي عطاوها واحد المنظر زوين. لا كويزين او ديبار ما كانش بحال هكا، كان فيها ان سول كوتي في لو روج، حيدنا هذاك لو روج ودرنا دو كوتي في لا كويزين في لو بيج وفي الشامباني، وكان عندي زليج في لو نوار، درت عليه هذاك البابي اديسيف افي بيير، ومن بعد درنا اون موديفيكاسيون حصلنا على هذا الريزولتا فينال. لونطري د لا كويزين ما كانتش هنايا. الوغ هادي لا شامبر ديالنا دا، سي فو فولي ان روم تور خليوها لي في لو كومونتير. الوغ لونطري كانت من هنا ديال لا كويزين، سدينا هاد الباب وحلينا من هاد الجهه هادي. الوغ غنخليكم مع اون فوتو ديال افون اي ابري، ومن بعد زدنا هاد لو بلاكار هذا اللي هو بالنسبه لي ان ماست هاف، جمع لي بزاف ديال الماعن وبزاف ديال لي تروك. الوغ الفوق حاطه لي بونبونيير و دي بريزونطوار دو غاتو. هذا سي مون كوين بريفيري، توت اي اون روز. هنايا نوار و ماربر، وهنايا لو سيت ديال لي مارميت اون روز. الوغ هنا الفوق حاطه الصواني والبراد، هادوك الكويسات جبتهم لي ماساون صغيره. هنا عندي البرقان ديال المائده، لي طاس من بيم، وهاد لي طاس كان جبتهم لي خالتي ليلى سي تو باس بار لا. الوغ هاد لو كوين فيه هادوك لي مينياتور داكشي الصغيور، لي فاموز بونبونيير. اي توت اون با عندي لي مول ديال الفران افيك هذاك لو بلاطو ديال ايكيا كيجيني على اليد. الوغ توت اون هو درت 3 ديال لي كازي، حاطه فيهم سي دو تروك. هنايا حاطه لي ماشي اللي كنستعمل بزاف، بانيني ماشينا غوفر. جو فري اون فيديو ديال روسيت فاسيل دو غوفر بروشينمون. هنايا لي بلاطو دو بوا، لي بلاطو تورنون، هادوك لي بلانش. هنا بالنسبه للفران ما كانش عندي الصراحه، هنايا كان عندي تحت من البوطه حيدتو درت 3 تيغوار. تحت الفران عندي هاد لو تيغوار حاطه فيه لي بواط كونسيرف ولي بواط الخمارات، وكنخلي ديما هاد لي ستيك نوت هادو كومسا كنوطي شنو عندي وشنو اللي خاصني. الوغ هنايا حاطه لي ساك دو كونجيلاسيون، بابي الومنيوم سيرفيزي. هادو لي طابلي ديالي انا وندى، وهادي اون ناب لي كنحطها بارفوا سور لا طابل. وهنايا داكشي ديال الفطور، لي بسكوي كونفليكس، لو تي سكر، لي كابسول. وهذا املو صوبته لي ماما في ميزون، مينياتور نوتيلا. وهذا لو ماست هاف اولا لو كود كور صراحه، هز لي بزاف ديال لي بواط وبزاف ديال لي تروك، داكشي كله ديال التقضيه. انا كندير دي زيتيكيت كومسا كنعرف شنو كيجيني باين. الا بغيتو من بعد ندير لكم لورغانيزاسيون دو بلاكار. الوغ هنا عندي الشوفو حتى هو مخبعه باش ما يبانليش هذاك لي تروك. هذه الشبيكه د الماعن il vient de ايكيا. هنا سوليفي صراحه ما عنديش كون شوز، هاد الشبيكات خديتهم من مرجان دايره فيهم لي سيرفييت ولي ساك بوبيل حاشاكم. بالنسبه للبنات اللي كانوا سولوني، وي افون كنت دايره صراحه هذاك لو بابي اديسيف، من بعد سي دو كارلاج.
وهاد لا باغيت ليد صراحه كتعطي ليكليراج في لو بلان دو طرافاي. الالكتريسيان ديالها نكاسه تما اكوتي ما كتبانش. الوغ بالنسبه لهاد البلاكار كنحط فيه لي زارتيكل اللي كنستعمل تو لي جور. هنايا عندي لا فيسيل صراحه ضيعوها لي الخدامه تما بالسيما. سي vous avez une astuce باش تحيد لي هذاك الشيء. وهذا داك لو باني كوليسون اللي فيه لي بواط ايبيز خديتهم هما من ايكيا. سور لاوت عندي هادوك لي مول ديال الفران تا هما صراحه لاوت ما كنستعملهاش. الوغ تحت البوطه عندي هاد لو تيغوا فيه لي سيرفييت. هنا فيه كلكو لانش بوكس ديال هذا وكلكو زارتيكل ديال بلاستيك. وهنايا لي بواط وداك التخربيق كله ديال البلاستيك. هاد لو بلاكار صراحه ما كنستعملوش باسكو ني با فريمون اكسيسيبل كيعذب. هنا عاود عندي اون باغيت ليد. وهنايا عندي لي فيغ ديال لو جو ديال الماء كلشي. هذا كنت خديته من مرجان صراحه فرحت باش لقيته في لو روز. هذا لو موميكس ديالي. لو بور لي بو صراحه كانوا عندي ديجا في بلاصه هذيك لا باغيت. دابا غنحولهم لهنا. عندهم اون سوبور il vient de ايكيا اوسي. هنايا عندي هاد لو ريغولاريزاتور دو طونسيون. صراحه كنصح اي بنت عندها تيرموميكس تاخدو باسكو انا كانت تحرق لي تيرموميكس بون او طونسيون و ني با سو لا غارونتي. هنا عندي الطحين. الوغ بور لي ستور بزاف منكم سولوني عليهم. بالنسبه للناس اللي كاينين في بني ملال هادو خديتهم من عند اتواب مجاهد اللي في الحي العصري. الا فريمون ا لارج شوا في لي ستور سوا الصالون او بيت الكلاس او الكوزينه. و ils sont jour et nuit يعني كيدخلوا الضوء الا بغيتيهم كاريمون يحيدوا الضوء كيحيدوا. alors pour les tiroirs هنايا عندي لي كوفير. هنا لي زانستانسيل دو كويزين ديك التخربيقات ديال لا كويزين. هنا دي كلكو زارتيكل بقاو لي من لانيفرسير ديال ندى دي زاسييت و دي بالون اوسي. وهنايا لي مولون سيليكون هادوك الكتيبات ديال لي غوسيت لي تروك لا ماشين راكليت لي كوفر اوسي. الوغ هنايا دي كادر كنلصقهم هنا عجبوكم بزاف تما كنطيح لي واحد. الوغ لي كادر فيان دو ايكيا و كان امبريمي لا فوتو من لابليكاسيون بينترست. هنايا عندي لي مارميت و كسرونات و طواجن. بالنسبه للناس اللي كانوا سولوني على هذا ماشي سي با ان مور هذا ام دي اف لو كادر فين كتخرج الثلاجه. وهنايا لو منيو دو لا سيمين. si vous êtes intéressé خليو لي اون كومونتير حتى هو نعطيكم quelques astuces. الوغ فوق الثلاجه عندي شي معنات ما كنستعملهمش ديما غير الا كانوا ضياف اولا شي حاجه. وتما حاطه لو كاتالوج وديال الثلاجه و لو ليفر ديال لي غوسيت تيرموميكس. الوغ هاد لو بلاكار كنحط فيه لو ستوك ديال لو لي والماء و لي رونجمون هادو ديال البطاطا والبصله سولتوني عليهم. il vient de la page décoration turque. le tapis il vient de la page de shop shopping by Selma. صراحه اختاريته en se basant على لو تيم ديال لو ستور تيم بابيون. pour la salle à manger لا طابل خديتها من كيتيا هي ولا شاز.
Alors j'ai choisi les deux couleurs, خليت 4 ديال لي شيز توب وجوج en rose. Pour les meubles chaussures ou les tables, ils viennent de Bim. Alors حتى هنا اختاريت انني نبقى في لو تيم روز باسكو عندي لو روز في لو صالون اون فاس. alors كنتمنى لا فيديو ديال اليوم تنال اعجابكم، ما تنسونيش باللايكات وبارطاجيو مع لي زامي ديالكم. ما تنسوش تابوناو في الانستغرام ديالي. je partage quelques astuces, les bons plans, des recettes faciles. Bon, je suis toujours active les stories.